الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. فما زلنا مع لقمان، ذكره الله تعالى في القرآن وذكر حواره مع ولده، لأن هذه النصائح غالية، فذكر الله تعالى للبشرية. تعال معي إلى هذا الموقف بين لقمان الحكيم وبين ولده، كما يقول سعيد بن المسيب عليه رحمة الله. هو يتحدث مع ولده ونحن نفتقد هذا في زماننا إلا من رحم. فين الحوار النهاردة بين الأب وبين ابنه اللي بيعلمه في أمور الحياة؟ ده هو بيسيب ابنه للموبايل أو للنت ياخد منه معلوماته. انت لازم تدي ابنك خبرة حياتك، تعرفه الصح من غلط. شوف سيدنا لقمان بيتحدث مع ولده، يقول له: يا بني ما ينزلن بك من خير أو شر فاعلم في نفسك أنه خير لك. فقال له: يا أبتي إني أريد أن أرى ذلك عمليا. الكلام ده أنا مش أسمع كلام، أنا عايز حاجة أطبقها أشوفها. فقال له لقمان: هناك نبي في أرض كذا، هيا بنا نذهب إليه فعنده جواب ما أقول. الجواب بتاعه. فركب حمار وولده حمار وأخذ الطعام والشراب وسار حتى وصل إلى مفازة. مفازة يعني إيه؟ صحراء. دخلوا في الصحراء، ثم إن لقمان رأى سوادا ودخان، فقال: أما السواد فشجر، وأما الدخان فعمران، في ناس يعني. ثم ما كان من هذه المفازة إلا أن اشتد الحر فبطئ الحمار أو مات، ثم نفذ منهم الطعام والشراب. فنزل يمشيان، لقمان وابنه نزلوا يمشي الاثنين، فإذا بابنه يدوس على عظمة تخرج من الطرف الآخر. داس على عظمة طلعت منين؟ من الناحية الثانية، فوقع مغشيا عليه. ابنه وقع ايه؟ مسورة. فما كان من لقمان إلا أن نزع العظمة من رجل ولده وخلع عمامته وعصبها عليه، فبكى لأنه أب. فإذا بابنه يقول له: يا بني يا أبتي ألم تقل لي ما ينزلن بك من خير أو شر فاعلم في نفسك أنه خير. أي خير هذا؟ فين الخير في الكلام ده كله؟ قال: يا بني لعل الله أراد شيئا. ثم نظر فلم يجد السواد ولم يجد الدخان، فيقول في نفسه: رأيت ما رأيت. وإذا هناك من يقبل عليه يركب على فرس ثم ينادي عليه: يا لقمان ماذا يقول لك ابنك السفيه؟ فقال له لقمان: من أنت؟ فإني لا أراك. فقال له: أنا جبريل، لأنه لا يراني إلا نبي مرسل وأنت لست بنبي. ما يقول لك ابنك السفيه؟ ابنك اللي ما عندوش عقل ده بيقول لك إيه؟ قال: يا لقمان إن الملائكة التي معكما أتت إلي فأخبراني أنكما ستأتيان هذه البلد التي أمرني الله تعالى أن أخسف بأهلها الأرض. شفت بقى؟ هيخسف بأهلها ليه؟ الأرض. فدعوت الله عز وجل أن يؤخركما فأدخل العظمة في رجل ولدك. يعني أنت زي ما بيقول الشيخ الشعراوي عليه رحمة الله: قد يكون الظاهر شر لكن الباطن خير. لولا أن يوسف ألقي في البئر ما كان عزيزا لمصر. فربنا سبحانه وتعالى ما يجعلك شر أبدا، بس أنت تكون على يقين أن هذا خير من عند الله. ثم أوصاه وصية، فما هي؟ هذا ما نقول في اللقاء القادم إن شاء الله. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.